يا رب تكونوا بخير. بكم كل هواي. اليوم احلى يوم، اليوم عيد ميلاد مي. راح نسوي زينه انا وساندرا بالون وبعد وكيك وكب كيك كل شو كلاشي. تبلت الدجاج وراح نشويه بالفرن، وحسام راح يسوي مندي وبطريقة كلش سهلة وبسيطة، وأتمنى تعجبكم. إذا أنتم جديدين على قناتنا لا تنسونا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، وإن شاء الله نوصل لأكبر العدد ونحبكم كلش هواي. ويلا نبلش. هسه راح نبلش بطريقة تحضير المندي. هنا عندي 2 طماطة قطعتها بهذا الشكل، وفلفل بارد وبصل قطعناه وجزر قطعتها من نستخدمه. اول بداية راح احمس البصل، ومن ينحمس البصل بعدين اضيف الخضروات. ينحمس عند البصل وراح اضيف الفلفل البارد واضيف التوابل، راح اكتب لكم اياها، واضيف بعدين الجزر، وبالاخير الطماطة ورق الغار قطعة واحدة. وبهاي الاثناء اني غاسلة التمن واضيفه او الرز، ونضيف ملح حسب رغبتكم. وبعدين بالاخير من يستوي التمن عندي نصيه على اقل درجة الحرارة، ونضيف قطعة فحماية واحدة ونغطيها، وبعدين اشوف لكم الشكل النهائي. ومثل ما شفتوا طريقتها كلش سهلة وبسيطة، اتمنى عجبتكم طريقتنا. وطبعا بالاخير انا ضفت الكشمش واللوز، والدجاج عندي مستوي والطعم رهيب. هسه بلشنا بالاحتفال عيد ميلاد ميوس. كل عام وانت بألف خير حبيبتي، عقبال مليون سنة يا رب، وان شاء الله تحقيق الاماني. وهنا عندنا سماية بس تضحك على طول الفيديو، بس تضحك على ميس. ومثل ما شفتوا هاي زينة النفاخ والكب كيك والكيكة، طبعا انا سويتها وميس اختارت اللون. سويتها شغلات بسيطة، ما احب يعني الكيكة تكون هوسة، حتى ميس كمان قالت ماما كلش كيكة مرتبة. ومثل ما شفتوا الفيديو، يا رب ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو واستمتعتوا ويانا، ونحبكم كلش هواي، وباي باي.